ايوه ايوه، حي ذا العين يا كريستين، حي ذا العين يا كريستين، حي في ذمتي. والله بغيت بس اطقطق معاكم شوي وانبسط معكم شوي، لكن يعلم الله انكم فخامه، يعلم الله انكم على راسي هنا وفي مكان عقالي الجميع اللي تواجد. لكن كل شخص يستحق الاهانة اللي صارت نفس الاخ اللطيف، فانا اقول نعم يستحق. انت للحين خلاص. طيب خلاص، لا لا، دقيقة دقيقة، عيد بسرعة، ما اسمع، عيد بسرعة، بغرط بغرط. لا تخلون جمال ياخذ هين، لا تخلون جمال ياخذ هين، حول بس خلي مرتضى ريكو يحول لي 40 ورقة. هندي الاخ؟ لا، شوي شوي عشان اسمع، شوي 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 شوي، عيد. لا تخلون جمال ياخذ هين، لا تخلون جمال ياخذ هين، حول بس خلي مرتضى ريكو يحول لي 40 ورقة. لا لا لا، شوي شوي يا حبيبي، شوي شوي، انت اصلا من اصولك هنديه، شوي شوي. لا تخلون جمال ياخذ هين، لا تخلون جمال. حول يا جمال، اوه يا الخليجي، عز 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 في ذمتي، وافي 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 في ذمتي وافي، عز الله يعز، عز يا ولد، عز في ذمتي، عز عز الله يعز ارضك يا نبيل، الله يعز ارضك، الله يعز ارضك، والله وافي وافي وجودك، والله كافيني، والله كافيني يا عشقي، لبى روحك، لبى روحك في ذمتي، عز يا مال العز. بس خلونا نتفاهم مع خلاص انت ها خلاص، هذه جنسية بنغاليه وان شاء الله امورك طيبة. لا تخلون جمال ياخذ هين، لا تخلون جمال ياخذ هين، حول بس خلي مرتضى ريكو يحول لي 40 ورقة، وربي الكعبة خلصت. لا لا لا. احد يفهم شيء يا جماعة؟ لا تخلون جمال ياخذ هين، لا تخلون جمال ياخذ هين، حول بس خلي مرتضى ريكو يحول لي 40 ورقة، وربي الكعبة خلصت. لا لا لا. بالله بالله، ايش تقول؟ لا تخلون جمال ياخذ هين، حول بس خلي مرتضى ريكو يحول لي 40 ورقة، وربي الكعبة خلصت. لا لا لا، رب فلوسي بدك لا اشحن. اركد الله يرحم، تدري روح روح غسل السيارة، روح غسل السيارة. خلاص بنعطيك 200 ورقة، روح روح، والله العظيم والله العظيم. بس عاد اسمعني اسمعني اسمعني، مهما تكلمت ومهما قلت ومهما فعلت ومهما تلعب من ورانا، اي حكي واي كلام ما يحرك فيني ساكن، يبقى الاسد اسد والمطي مطي. كلام يجمد على الشارب، ان كان عندك كلام وفعل واجهني. الصمت عن بعض البشر يعتبر جود. جود الصمت جود. كل هرج يستحق. ما كل هرج يستحق الإجابة. وإذا نشب للعاقل ذل ومكروه، عن الوحل ما تسمو إلا السحابة. الصمت عن بعض البشر يعتبر جود، ما كل هرج يستحق الإجابة، وإذا نشب للعاقل هبل ومقرود، عن الوحل ما تسمو إلا السحابة. الرد ممكن ينقصك وانت في زود، والصمت بعض أحيان حكمة ومهابة، وشيبة الغربان لو تناقح شود، دام الأسد صامت وكل يهابه. الرد بعض ما تنجب. سمعت؟ نعم نعم يا الجادحة، أنا خويك لارتخى حبل الأصحاب، وأنا يمينك كانهم ما يشدون، ازهم وتلقى صاحبك ضمن الأقراب، ماني من اللي في وقت اللزوم يصدون. أنا خوي الوافي. وزاد جرابه. والعيب من راعيها ما هو بمنقول، عيب علي انزل له واحسب حسابه. انا خوي الوافي والرجال له سنون، ولا ردي ينفع. أهو يا احساس، عز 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 يا امير، عز عز في ذمتي عز. شفت الحسود احجار نرقها طول. لبى عمرك يا احساس دبي، عز يا الدخول عز. فاحل تعود والجمر دونه ليل. حي للعين يا داسي حي، والحق عندي له براهين وختوم، واللي في قلبي في لساني كلامه، والكذب في قلبها الصدق معدوم، واللي حسيب العبد يوم القيامة. البارحة والعين ما زارها النوم، ضايق الصدر والليل ما قدر انامه. يا صاحبي غالين صاروا لنا خصوم، وكل على مبداه غير النظامه. تقدر تقول اني من الوقت مصدوم، حسيت هالمرة بطعم الندامة. ليت الردي من طبع الإنسان معدوم، أو يا ليت في وجه الردية علامة. اللي بعيوني كان غالي ومحشوم، ما عدت أشوفه شيء قل احترامه. يا كثر ما شافت عيوني من رخوم، وعرفت أمير بين حر ونعامة. ترى الردي خوته ما ترفع الراس، تبغى تعيش بخير وتريح الراس، لا تخلي أكثر الناس همك، خلك عديم إحساس قدام الأجناس. لا حد يهمك غير والديك وامك، والصاحب المطروخ مكسب ونوماس، واخيك من شارك همك وغمك يفرغ معك لا صار في البال وسواس، ولا حدك سود الايام يلمك. حبيبي العزة العزة عزة النفس، عز في ذمتي عز، عز في ذمتي عز يا الاصحاب، في ذمتي عز، في ذمتي عز، عز يا بلا العز في ذمتي. ممكن ينقصك وانت في زود، والصمت بعض احيان حكمة ومهابة، وشهبة الغربان لو تناقح شود، دام الاسد صامت وكل يهابة. الوقت بعض الخونة ما تنجب، ما تنجب بعض الثياب اشكال ما هي ثيابه، يلتمني الدفع وعندي. حي الدوسري حي، حي في ذمتي. هنا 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 هنا. حبيبي والله حبيبي يا دوس، لسه الليل طويل. أنا خوي الوافي يخيب ظن الآدمي في زمانه، وتخلف بها الوفاة في بعض الأصحاب، وتصير كلمات الوفاة في لسانه أرخص من الكذب على لسان كذاب. لا من غدر بها الأصحاب له مكانه، وش عاد باقي دام في صحبته خاب. الله من طعن الظهر والخيانة، ما كل وقفات الخوي خاطري طاب. كنت أحسبه غلطة، كنت أحسب يا أخي التحديات دي أعوذ بالله، كنت أحسبه غلطة صديق وميانة. حاولت أعيدها بلا شرح وحساب، لاني تعودت الوفاء والأمانة. ما كنت بحلي صاحبي لو لوم وعتاب، إلين ما شفت الأذى واللعانة. قررت أوقف ضحكة السن والنار، ما أرضى على النفس الردي والإهانة. وما والله أذي عزتي. عزتي للايه اسباب، يا كبر معروف الزمن وامتنانه، ويا كثر ما وقف معي قبل الاقراب، والحين صارت في عيوني حصانه. كل شيء واضح ما يبي درس وكتاب، لا خاب ظن الادمي في زمانه، معذور لا عاف الصداقة والاصحاب. ثقيل. ما كني مزعج، في بعض الأحيان أكون مزعج علشان الرسالة توصل يا الدوسري. في بعض الأحيان بعضهم ما يسمع أو يتغابى أنه يسمع، على أساس كذا يحتاج إلى رفعة الصوت. لولا الصوت الطويل إزعاج ما حطوا مايكات وقال الله أكبر، حي على الصلاة، حي على الفلاح بلغة الأمر. في بعضهم يحتاج رفعة الصوت لأنه شو تسوي؟ ما يفهم. نكلمه بالهدوء وبالعقل ما يتعب، ما يفهم. لابد انك تعطيه. سكتنا، بعدنا، وقفنا، لا نعرف نرد، لأنه يكون ردنا يعور شوي. ما نبغى نرد عليه، ما نبغى نحاكيه، ما نبغى نطالع فيه، لكن وضعنا شوي أليم في بعض الأحيان. والله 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 أنا مقصر هذا الشهر، لكن وعد مني، يعني نقول الشهر القادم راح تكون بداية جميلة، راح يكون روح من نوع ما جديدة، وراح تكون فيه أشياء كثيرة، راح تكون أرجع إلى مسيرة 2 مليون، نرجع إلى مسيرة 2 مليون من بداية الشهر. نعم راح يكون الوضع مختلف الآن. الشهر القادم راح يكون سباق بيني وبين نفسي، لن أسابق أحد، لن ألتفت إلى أحد، لن أصغع إلى أحد، لن آبه إلى أحد. تدري ليش؟ لأن ما كل هرج يستحق الإجابة. أنا خوي الوافي وأرقابه السنون، ولا الردي ينبح وما حدا درابه، والعيب من راعيه ما هو بمنقول، ما هو بمنقول. ينزل له أحسب حسابه. وش يا لباني؟ أنا خوي الوافي وأرقابه السنون، ولا الردي. وينه وينه الردي وينه؟ خل نشوف خل نشوف. انا عارف اني ما اعطيني فلوس هسه يا قلبي، تمام؟ وما عندي دينار انت يا شيخ. حبيت توقف وياك يا اخوي، تعطيني اياها.